السلام عليكم. هنتكلم في فيديو النهاردة عن طقطقة الرقبة. بتسمع صوت طقطقة في رقبتك؟ لما تتحرك بسرعة رقبتك بتطقطق، لما بتحركها يمين أو شمال بتسمع صوت الطقطقة المنخفضة أو الطقطقة العالية. يا ترى ده معناه إيه؟ طقطقة الرقبة ليها أكتر من سبب. السبب الأول والأهم هو تقلص شديد في العضلات ناتج عن الإجهاد الشديد أو نتيجة التموضع في وضعية ثابتة لفترة طويلة. يعني اللي بيقعد على مكتب قدام كمبيوتر لفترة طويلة أو بيمسك الموبايل لفترة طويلة بيفضل حاطط رقبته في وضعية ثابتة لفترة طويلة من الزمن. الوضعية دي هي وضعية انقباض لمجموعة من العضلات، وبيزيد الانقباض بالتدريج مع الثبات. يعني كل دقيقة بتعدي عليا وأنا ثابت بيزيد فيها الانقباض الخاص بالعضلات. لما تتقلص العضلات دي أو تنقبض زيادة عن اللزوم هتبدأ وظيفتها ما تبقاش حرة، وهتبقى ضغط العمود الفقري ومقربة الفقرات من بعض. فكل ما هتيجي تحرك رقبتك لفوق وتحت أو يمين وشمال أو دائري هتبدأ المسافات القريبة دي تسبب احتكاك ما بين الأوتار بتاعة العضلات والعمود الفقري، واحتكاك ما بين الفقرات فتسمع صوت الطقطقة. السبب الثاني هو الخشونة. خشونة الفقرات مشكلة شهيرة جدا بيحصل فيها إن الجسم بينقص عنده بعض المواد الخاصة بالمرونة والليونة، ويبدأ العمود الفقري يحصل فيه ما يسمى بالخشونة والتآكل. التآكل بيخلي الاحتكاك الطبيعي ما بين الفقرات اللي هو معتاد ومن غير صوت يبقى بصوت. يعني أنا لو بحرك رقبتي يمين أو شمال أو في أي اتجاه فطبيعي في بعض الوضعيات بيحصل احتكاك ما بين الفقرات. لما تكون الفقرات دي ناعمة ومرنة مش بيحصل إن احنا بنسمع صوت، لكن لما تكون الفقرات دي خشنة يحصل إن احنا نسمع صوت الفقرات. خشونة الفقرات أو خشونة العمود الفقري في السن الصغير مرتبطة تحديدا بفيتامين د ونقص الكالسيوم. أما خشونة العمود الفقري عند كبار السن فهي مرتبطة بنقص المواد الخاصة بالمرونة زي الكولاجين والهيالورونيك أسيد والجلوكوزامين. المواد دي بتساعد على الليونة، ولما بتقل من الجسم الفقرات بتخشن. يبقى دول أهم سببين لطقطقة الرقبة. لما هنتخلى عن الأسباب، يعني نعالج السبب سواء خشونة أو سواء تقلص، هتبدأ المشكلة تنتهي. أهم حاجتين ممكن نقدر نعتمد عليهم في علاج طقطقة الرقبة أيا كان السبب هما الكمادات الساخنة والإطالات. لازم نعمل إطالات دائمة لجميع عضلات الرقبة علشان لو في تقلص شديد يرتخي مهما كان السبب، لأن كمان الخشونة بتسبب تقلص في العضلات مع الوقت. فلما هنحل مشكلة التقلص دي عن طريق الكمادات الساخنة والإطالات هتبدأ الدنيا تستريح وهتقل الطقطقة. في كمان نقطة مهمة جدا، الطقطقة لو هي مش مؤلمة أو غير مسببة للألم فهي مش مشكلة كبيرة، ونقدر نتغاضى عنها لحد ما تخف، أو حتى لو استمرت معانا لفترات طويلة ما بتبقاش مقلقة وما بتسببش أضرار كبيرة. أما لو كانت الطقطقة مؤلمة فهنا لازم تدخل طبيب العظام أو طبيب المخ وأعصاب فورا وتخضع للأشعة المناسبة علشان دي مشكلة لازم تتعالج. وطبعا شكرا جزيلا على حسن استماعكم، والسلام عليكم.